السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة شيوات مناسيت. اليوم عندي فيديو خفيف ظريف، عندي غنعطيكم السر كيفاش يجيكم البطبوط ديال التعمار مهوي وخفيف بحال ما هكا. خديت 3 الكيسان ديال ال force، كاس ديال الفينو، معلقه ديال الخميره، معلقه السنده، معلقه الملحة، وعجنت بالماء بارد، دلكتو مزيان ودهنتو بشوية الزيت وغطيتو. دازت 20 دقيقة. قرصت، قطعت الى كويرات في حجم 35 غرام. قرصتهم بالمدلك وبالدقيق الفينو فيه شوية ديال الخميره. مباشرة بعد ما كتقرصوا البطبوط تتسخنوا المقلاه ودهنوها بشوية ديال الزيت، غير مسحه خفيفة، وكترميو البطبوط. والسر هو ان العافية خاصها تكون مجهده، وكتبقاو كتقلبوا على الجهتين، قلبوا هكا هكا هكا, هكا حتى كيتنفخ. هانتوما شوفوا قدام عينكم كيجي ناجح ناجح ناجح. الى عجبكم الفيديو خليوا لي شي تعليق زوين ولا يخطيكم، وحاولوا تجربوا البطبوط ديالي ما غتندموش عليه، كيجي روعه روعه.